المهم تشوفوا الفيديو من حدا ال terrain. دابا انا غنلونسيه لكم، غيكون كانه IRL بطريقة خياليه. واحد walkie podcast، surf podcast هو اللي غيكون في الرباط. ما حدنا كنتفرجوا في المغرب، ودابا كلشي كيتسناو، ما كاينينش التيكيات. مول المعلقة السبعه. وهذاك كلشي كيتسناو، كيقول لك ما كاينش التيكيات. واش تخيلوا معايا ال ticket واصل 2 المليون، كاين اللي كيقول ليه مليون ونص والعالميه، واي واحد باغي يدبر على ticket وما لقاش. وانتم كتشوفوا دابا كلشي كيصور. وفين قالوا لكم محبوس؟ Normalement ال barrière اللي كاين ورايا ما كتفوتوش الا ما عندكش ال ticket، اما الا عندك ال ticket كتوصل حتى لحدا ال terrain. تخيلوا معايا العالم هنا باغي يدخل يتفرج، وكانك مغربي في بلادك ما كتلقاش ال ticket. هادشي كيبين على ان كاينه شي حاجة ناقصه. باش تكون في بلادك خاصك تلقى ال ticket بالرجوله، يعني خاصك تلقاه بثمن مناسب. ومونديال ديال الراجا مع البايرن حبك وجبناه ب 1000 درهم 48 ساعه، وكتكون في المغرب وما كتلقاش ال ticket وانت ولد البلاد، هذه شي حاجة غريبه. وهذا الشيء كامل اللي كتشوفوا دابا، الناس كاملة ما عندهاش ticket. تخيلوا معايا. اول walkie podcast، surf podcast في الرباط كيكون IRL بواحد الطريقة فنيه. وتخيلوا معايا حتى شي واحد هنا ما عنده ticket، يعني بنادم باغي يدخل، حتى شي واحد ما عندكش ticket، ما عندناش. حتى شي واحد ما عنده ticket. مليون، حنا من جينا مليون كيشريوهم ما كيبغيوش يبيعوهم. تخيل معايا، وانا نقول لكم التيكي، انا نقول لكم التيكيات كيفاش مضروبين. Normalement طبعوا اللي فيهم السنغال والمغرب طبعوا دابا شي 5 ايام، ولكن فينا هما بنادم شدهم قلب فيهم البيع، يعني داهم باباك صاحبي. شو التيكيات اللي ما فيهمش المغرب والسنغال هما اللي كانوا شحال هادي، ولكن اللي فيهم المغرب والسنغال طبعوا وتعطاو للمعرفات. والشعب كامل اللي normalement كيتفرج في المغرب من شحال هادي ما عندوش ticket. وتخيلوا معايا واللي داخل اللي عند الله يحفظك، انا ما عندكش ticket اش والسنغالي ما عندوش ticket في المغرب. Il faut gagner un ticket. حول ال ticket مغرب مغرب. واخا خذا مغربي باقي انت عاشر. المهم ما كنت واحد تخيل معايا. كلشي خاو دالي ticket، كلشي خاو دالي. صاحبي صاحبي. صاحبي. دابا كان ال ticket، mais ال ticket كلشي ديال المغرب، ما كاينش ticket sénégalais. هما مغاربة ما عندهمش ticket. لا كاينه يا صاحبي. ما عندهم ticket، ما عندهم ticket. كيقول لك مليون، 2 المليون، واشري جوج حواله، عيط على المغاربه، ضرب stream في الدار، يجيو حتى لعندك l'équipe، تاع عندك للدار وحق الله. وتخيلوا معايا دابا كندوروا بالروج ولا spontané spontané. دابا 3:30، دابا حنا 3:30 وكندوروا بالرجوله. الا لقيتي شي واحد عنده ticket في المغرب والسنغال، نتحدى اي واحد ما عنده حتى شي واحد دابا. علاش؟ Ticket تعطات المعارفات. عطينا في المغرب والسنغال. المغرب والسنغال. ورا لينا. خدام عند القجع، هو خدام عند خدام عند القجع. ديما عسكري دير. وخدام عند القجع. لا ما عندوش ticket. جبد ليه، جبدوا ليه. لا ما تجبدوا لي، لا عرف شو ما عندوش، الله تعرفش. وتخيلوا معايا، شوف ناري ام ديال البشر. وتخيلوا معايا دابا كلشي ولا بغى يتفرج في المغرب، والعالم كان حاقد على المغرب، كلشي ولا بغى يتفرج في المغرب، وعطيونا ال ticket بالرجوله. وتخيل معايا واحد، تحية لرجال الامن، قال لي ما تفوتش ال barrière. علاش ما نفوتش ال barrière صاحبي؟ وخاصني ندخل نشجع المغرب. لك تيود البلاد، على الاقل خاص تكون عندك ticket في واحد ال promotion بثمن زوين. علاش؟ مع انك تزاديتي في هاد البلاد، كبرتي في هاد البلاد. وتخيلوا معايا مونديال الراجا والباير وال ticket كان واصل 1000 درهم ثمن زوين ومونديال. ودابا كيكون لاعب المغرب وكاس افريقيا منظم في المغرب وما عندناش ticket. شي حاجة غريبة بالرجوله، شي حاجة غريبة ياك. سبونزا تقول اش بغا تقول. شوف الله، حنا مغاربة ولينا كنتسناو ورقة ديالها بمليون، عيب اصاحبي. ورقة مليون شرا، حاول وعيط على l'équipe جا عندك حتى للدار وستريمي معاه. واش تعرف شي مليون واش ندير بها؟ ندير بها مشروع هذا. ولا والله حتى مشروع. واخا يكون يجلس حدايا حكيمي انا غير هي شوف coupe بغا يبقى في البلاد صافي وديما مغرب. شوف هو لا بقى في البلاد هانيه ماشي مشكل هانيه، ولكن الا ما بقاش في البلاد. عاد غنتحاسبوا عليها. وتحية للسبونزات وتحية لاي واحد كيشوف هاد RL Walkie Podcast في الرباط. غنطلع لكم في الدروج، اول Walkie Podcast في الرباط حماق. نطلع لكم في الدروج غنبين لكم العالم. تخيلوا معايا كل شيء ما عندوش ticket وما يمكنش. هما التيكيات هما، تخيلوا معايا. يلا غنمشيو عندكم ticket سبونزات. Là, c'est شوف trop cher, c'est 1000 euros, wesh. ناري فرنسا. Bande de clochards, là, revendre des billets 1000 عربية euros. عربية باش تفهمون. غالي بزاف les billets، غالي بزاف بزاف بزاف. و billet غالي بزاف، وين والسياحة تركيا billet ولا دير 1000 درهم. تحية، غتلقاو سبونزات. اول Walkie Podcast، اول Walkie Podcast IRL في المغرب غتلقاو عندنا فيه. مشكل، راه عندنا، اسمع خويا. قول اش باغي تقول، تحياتي. السلام عليكم. غتلقاو في يوتيوب، ماشي مشكل ياك؟ ماشي مشكل. بعدا ازمة ديال التيكيات. خليه يقول شي لعيب، خليه يقول شي لعيب، خليه يقول شي لعيب. كاينه ازمة ديال التيكيات، ازمة كبيرة بزاف. ولاد مراكو هما اللي عندهم تيكيات حاليا، كتسولو كيقول لك 10000 درهم، 13000 درهم، وهي في الاول كانت دايرة 200 درهم، 600 درهم. بزاف هادشي اصاحبي، او خصنا نلقاو شي حل لهادشي هذا. كنتمناو فهمتي من السلطات وكذا يلقاو لنا حل من القدام في كاس العالم وكذا. شكرا بزاف. كنتمناو من السلطات، قال لك يلقى لنا حل في كاس العالم، ماشي كاس العالم 2026، غيقدر يكون كاس العالم ديال 2030 يتنظم في المغرب. الا تنظم في المغرب بالرجوله، عطيو ticket للشعب، خليه يدخل يشجع. المهم وهذا غيكون اخر كاس افريقيا كيتنظم من بعد عامين. كاس افريقيا الثاني غيتنظم من بعد 4 سنين. هاي معلومة جديده، تخيلوا معايا، كاس افريقيا الجاي غيتنظم من بعد 4 سنين. هذا اخر كاس افريقيا كيتنظم في عامين. هاي معلومة جديده، هذا الشيء اللي قالت اللجنة ديال الكاف. تحية سبونزات سبونطاني Walkie Podcast شيرينا معاكم. ها قول، ها ال bro ما عادش بغى يقول. Qu'est-ce que tu es en train d'expliquer encore؟ Qu'est-ce que tu expliques؟ bro دابا كندوي على التيكيات، فينا هما؟ ticket ما كانش. ticket ما والو. كاينش. ticket. والله السينيغال ticket ما تا هما كاين. كيشكي. Maroc، vous avez pris tous les billets. Vous avez acheté tous les billets. المهم نتوما ترجموا. انتوما. نتوما Vous avez ترجموا. انا شري كلشي billet. بالروجو. انا سنغالي ما كانش billet والو. مشكل. وكيفاش كتحس انت دابا في المغرب وما عندكش ticket؟ وما عرفت. How do you feel and you are in Morocco and you don't have the Senegal ticket for the final cup? I don't have a ticket. Nobody have a ticket now, okay? صافي طيح عليه ال moral، طيح عليه ال moral، dépression. وتخيلوا معايا يعني اي واحد كيكون ال feeling ديالو كيفاش كاين. معاكم مول المعالقه سبونزات، اول Walkie Podcast في الرباط، عقلوا عليه، اول Walkie Podcast في الرباط كيضرب spontané وكيكون بلا editing، كيكون بلا فلتر، وكندوي على بنادم شنو هو الاحساس ديالو feeling بلا ticket. نخليكم مع هاد اللقطة هادي spontanée، تشوفوا بنادم كيفاش كيحس. تخيلوا معايا هاد الناس كاملين ما عندهمش ال ticket. ناري الهرب، والله شي الهرب، هضرت عليهم كاملين هادو، عارفوا ما عندهمش ال ticket. الهرب، هاد ال barrière هذا ما كتفوتوش، هاهو، وال terrain ها هو، يعني هاد ال barrière ما كتفوتوش. يحاول يكون نص ساعة تقريبا في هاد ال Walkie Podcast، غنبارطاجي معاكم كلشي spontané. هذا كاع ما مسوق، ما على بالوش بال ticket ولا شكون اللي غيربح. المغرب، المغرب، شوف المغرب 3-0، 3-0. ناري 3-0، تحياتي. قالك المغرب 3-0. ناري بس يدي، ناري ما يشوفوش الجزائر، الله يرحم لكم والدي. ناري ناري ناري. سبونزات سبونزات، كتفرج فيا؟ ناري خونا مريقه قالك تفرج فيه سبونزات. وانا افريكاكو، اش كتقول على ال ticket؟ اش كتقول على ال ticket؟ السنغال، soyez bienvenus. اش كتقول على ال ticket؟ Non, non, duri avec du poisson. ناري والله ما عرفتش اش قال. باب باب يا عربية عربية. لا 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 لا. صافي علموها العربية. حيدي شوف العربية عفط لي عليا شي وغتبدا تصب spontané. غنديكم مع السبع، غيقول لكم شي لعيبة. دابا ها هو السبع كاعي ما عندوش ticket، ونتمناو يكون خير، وكنتمناو يكون خير، ونتمناو الكاس يبقى في المغرب. واخا ما عندناش ticket ماشي مشكل، المشكل هو. المرة الجاية تحاولوا فاش يطبع ال ticket وفي 5 ايام الاخرى ما تحاولوا ما تفابريكيوش. اللي غيدخل يشجع دابا كنحلف عليها، 2010 ما كانش على بالو بالمغرب، 2004 كان حاقد على المغرب. واللي حاب المغرب هو اللي باغي ال ticket وما لقاش، واللي داخل كيتفرج في المغرب والله الا كان حاقد على المغرب وباغي يغرب شحال هادي. انا هادي عارف بياه علاش، حيت كنعرف الشعب، وكنتمنى يكون خير ان شاء الله. وهنا فين غنسالي هاد walkie podcast، كان خفيف ظريف باش غنفاريوها بهاد النظرة هادي، وغنقول لكم نتشوفوا.